السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير على خير. مرحبا بكم في القناة ديالي شيوات ام ريماس. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، فيديو واحد التحلية اللي كتجي رائعة وغزاله، كتجي بنينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبيب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. ودابا نخليكم مع مقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. اول حاجة غادي نبداو بها هي غادي نجيبو نص لتر ديال الحليب. دابا غادي نضيف 3 ديال المغارف كبارين ديال الدقيق الابيض يكون رطب. دابا غادي نضيف 2 ملاعق كبيرة من السكر سنيده، وغادي نضيف ملعقة كبيرة ونصف ديال كاكاو مر، كاكاو تكون نوعية جيدة. دابا كنخلط داك المكونات ديالي مزيان بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، باش ديك الحليب والكاكاو والطحين كيتجانس لي مع بعضيتو. صافي دابا غادي نعملها فوق بوطه، النار تكون متوسطه. من بعد ما عملتها فوق النار كنبقى نستمر بالتحريك بحال هيدا باش ما تلصقش معايا في القاع، كنبقى نحرك حتى الخليط ديالي يعقد ويعمل لي فقاعات. كما كتشوفوا معايا من بعد ما الخليط ديالي كيعقد وكيعمل لي فقاعات بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. هنايا كنطفي عليه النار. صافي من بعد ما طفيت عليه النار صافي كيكون هذا هو القوام ديالي بحال هذا الشكل هذا كيجي. صافي هنايا دابا غنمشيو نحضروا التحلية اللي غنعملوها بكيكس، كتجي غزاله هاد التحلية هادي. غادي نجيب شوية ديال الحليب يكون دافي، عندي هنايا ديك la sauce اللي حضرت معاكم، عندي ال moule اللي غادي نعمل فيه ديك كيكس. صافي كنجيب واحد كيكس وكنغطسو هيدا في الحليب وكنستفو في ال moule ديالي بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا في الفيديو. حتى نستف معكم الطبقة الاولى. غادي نعملو كريمة اللي كتجي من فوقي. صافي هنا من بعد ما ساليت الطبقة الاولى دابا غادي نضيف ديك الكريمة اللي حضرت معكم، غادي نضيفها في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، وغادي نساويها مع وطه باش تجي الكريمة ديالي مساوية من جميع الاتجاهات. صافي هنايا غادي نزيد الطبقة الثانية بكيكس بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي دابا من بعد ما ستفت الطبقة الثانية غادي نجيب ديك الكريمة وغادي نضيفها في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا في الفيديو. دابا غادي نجيب بنان اللي قطعته في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، وغادي نستفو، كيعطي واحد المذاق حتى هو لذيذ بزاف، كيزين هاد التحلية هذه كيزينها بزاف. صافي من بعد ما غادي نستفو في هذا الشكل هذا. صافي دابا من بعد ما زدت الطبقة الثالثة ديال الكيكس غادي نعملو حتى هو في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. من بعد ما غادي نسالي غادي نزيد الطبقة الثالثة ديال الكريمة. هنا من بعد ما ضفت ديك الكريمة في الطبقة الثالثة كما كتشوفوا معايا انا غادي نزيد دانيت ديال الشوكولا. بعد ما زيد دانيت ديال الشوكولا كما كتشوفوا معايا انا زوقتها بالشوكولا بيضاء اللي حكيتها في الحكاكه رقيقه وزينت بها. والتزيين كيبقى الاختيار ديالكم نتوما، يمكن لكم تزينوا بالكوك. باش ما بغيتو. هنايا غادي نقطع معكم فحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا، غادي نقطع مربعات. هنا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هاد التحلية كتجي غزاله وغزاله وبنينه وكتجي ساهله في التحضير. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الحبيب ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس ان شاء الله باش يوصلكم كل جديد ديالي. دابا خليكم مع فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.